السلام عليكم. وعليكم السلام. اخويا، المول المنصور. يلا تفضلي. يلا بنا. يا الله. شو روح لي؟ في ماكو مكان. يمه يمه، شنو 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 شنو؟ كل دول تقدرون تصعدون تاكسي؟ شو انتم مرتاحين هالشكل؟ اي، لا ما مرتاحين، خنقه هي قوه. لازم وحده من عندنا تقعد لي قدام. والله انا بصراحة مستحي من عندكم، بس ترى هو هذا الحل، لازم وحده بيكم تصعد قدام يعني، وان شاء الله انا مثل اخوكم يعني. اي والله علوة، بس منو تقعد لي قدام؟ اقول ليش تقوم قعدي لي قدام؟ ليش عيني؟ لان انت متزوجه. بالعكس، لانه متزوجة ما يصير اقعد قدام يم السائق، يشوفني زوجي، يشوفني اصدقاء، شو يقولون علي؟ قوم قعد قدام. ليش؟ لان انت ما عندك اخوان. هلو، واذا ما عندي اخوان يعني ما عندي اب، ما عندي اهل، ما عندي قرايب؟ ابوك سبورتي ما يحكي. واذا سبورت يعني خليني اقعد يم السايق عادي؟ انت قومي قعدي لي قدام، انت سباعيه وقويه.